السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد. دونك حنايا في التتمة ديال ليكزرسيس ديالنا. فين وصلنا؟ يعني في الفيديو اللي قبل دونك وصلنا ديور لا فيتاس دو بروباغاسيون. هادو هما الاسئله اللي خرجنا. دونك باقي لينا فين وصلنا في الكيستيون دي قدينا. دونك هو لا فيتاس دو بروباغاسيون هو هذا. دونك دابا وصلنا قال لك كونكولي. كونكولي يعني شنو غادي نكونكوليو من خلال هادشي اللي درنا دابا. شنو من خلاله؟ دونك غنعطيكم كونكولي هو انها لا كونستانت دو ديتونياسيون et la vitesse de phase. La constante d'atténuation et la vitesse de phase. Vitesse de phase هو بيتا. يعني مالهم ne dépendent pas de la fréquence. يتعلقوش بلا فريكونس. مزيان. دونك غادي ننتقلوا للكيستيون الاخر ديالنا. دونك هو اف. عطاو لينا المعطى قال لك إلين سون ديستوريسيون. دونك نفس لي كونديسيون اللي عندنا قبل لين يعني بهاد لي بارامتر اللي غادي نخدموا بها. اي caractérisé par une impédance caractéristique عطاونا زد سي égale à 60 ohms et constante d'atténuation alpha égale à 20 mini népériel par mètre et une vitesse propagation Vp égale à 0,6 fois la vitesse de الفراغ. هاد السي هادي هما قالها لك et la vitesse de la lumière de la vide يعني في الفراغ. Déterminer la constante première de la ligne ainsi que la longueur d'onde de fréquence. يعني جبد ليا لي كونستانت بريمير. شنو هما لي كونستانت بريمير؟ هو ار اي جي ار ال جي سي. مزيان. اي لا لونغور دوند اللي هي طول الموجة لامدا. مزيان. دونك غادي نمحيو هاد الشيء هذا باش نخليو فين نكتبو. دونك لي كيستيون نيميرو او. شنو هما المعطيات اللي عندنا زد سي ايكال 60 اوم افيك الفا ايكال 20 ميني بيريال بار نيبيريال بار متر. مزيان. دونك شنو في دو بروباغاسيون ايكال 0,6 fois la vitesse de lumière en vide. في الفراغ هاد السي كتساوي 3 في سي إيكال 3 فوا 10 على بليسونس 8 متر بار سكوند. تري بيان. دونك لو كونستانت بريمير عطاونا لا فريكونس. عاوتاني راه عندنا لا فريكونس عطاونا 100 ميجا هرتز. دونك حنا بغينا نحدو لي كونستانت بريمير انطلاقا من هاد العلاقات اللي عندنا هنايا. راه هادو ما غاديش نحدهم يعني نفس التمرين. دونك راه عطينا افيك لي كونديسيون اللي عندنا ديال هذاك العالم. دونك مزيان. دونك هادو هما لي كونديسيون ديالنا. شنو بغينا؟ عندنا الفا ايكال كوا. دونك هذه هي الفا ايكال ار فوا هذا من العلاقه ديال ار فوا سي ديفيزي باغ ال. عندنا لا فيتاس دو بروباغاسيون. دونك الا درنا غادي نديرو الفا فوا لو فيتاس دو بروباغاسيون ولا الفا ديفيزي باغ نديرو الفا ايكال ار ديفيزي باغ الفا ايكال كوا. هادي شنو هي هادي؟ دونك هادي هي سي ديفيزي باغ ال. دونك هي ايكال ار ديفيزي باغ زد سي. باينه علاش؟ لانها ار سي تكتساوي ال ديفيزي باغ سي المقلوب ديال هادي. دونك ار ديفيزي باغ ال سي ايكال ار فوا
سي ديفيزي باغ ال. دونك هي هادي. دونك عندنا سي، عندنا الفا، شنو خاصنا ار. دونك من خلال هاد العلاقه غادي نجبدو ار الاولى. هنايا الاولى من لي كونستانت دو بروباغاسيون، كونستانت بريمير دو لا لين. دونك ار ايكال ا كوا؟ الفا فوا زد سي. الفا ايكال ا 20. غادي نحيدو هذيك اليمين، غادي نحولوها تولي نيبير بار متر. دونك فوا 60 ايكال ا كوا؟ دونك 20 fois 10 à la puissance moins 3 fois 60 ohm, طبيعة الحال. Donc 1,2 ohm, mais par mètre. Attention, par mètre. Nipéri par mètre. Le L. D'abord, غادي نحدو L. L égale à quoi? Donc غادي نديرو le L من خلال يعني الفا، لا vitesse de propagation avec le ZC. vitesse de propagation avec le ZC. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نشدو ZC وغادي نديروها مضروبه في المقلوب دو لا فيتاس دو بروباغاسيون. دونك شنو غتكون؟ يعني في دو بي فوا عفوا ZC divisé par VP égale à quoi? ZC égale à quoi? ZC égale à le racine de L divisé par C fois le مقلوب ديال les vitesses de propagation هو le racine de LC. Donc égale à L. C avec C et le carré, racine de L au carré égale à L. Donc كنقولوا بلي ان L كيساوي ZC divisé par la vitesse de propagation. ZC 60 ohms. La vitesse de propagation 0,6 fois 3 fois 10 à la puissance 8. Donc égale à quoi? 60 divisé par 0,6 fois 3 fois 10 à la puissance 8. Donc égale à 3,3 fois 10 à la puissance moins 7 يعني هنري. دونك غادي نحولوها للنانو هنري، غنضربوها في 10 على بليسونس 9. دونك 333.3 نانو هنري بار متر. اتونسيون، بار متر، هنري بار متر. دونك اللي باقي لينا سي. Donc C, غنديرو ZC fois la vitesse de propagation. ZC fois la vitesse de propagation égale à quoi? Donc 1 divisé par C. لأن هذه fois هذه L avec L. Donc 1 divisé par racine de C au carré. 1 divisé par C. C égale à quoi? المقلوب ديال هادو. Donc 1 divisé par ZC fois la vitesse de propagation égale à quoi? 1 divisé par ZC 60 fois 3 fois 10 à la puissance 8 fois 0,6. Donc égale à quoi? 1 divisé par 60 fois 3 fois 0,6 fois 10 à la puissance 8. دونك هي 9.25 في 10 ناقص 11. دونك غنضربها في 10 أس 12 باش نحولوها للبيكو، بيكو فراد. دونك هي 92.59 تقريبا فاصلة 6 بيكو فراد بار متر. اتونسيون، ردوا البال مع لينيتي، انيتي راه مهمه بزاف. دونك مزيان هادشي اللي حددنا لي كونستونط. باقا لينا جي. دونك فين غادي نديرو جي؟ دونك غادي نقيد هاد دونك مبقاش عندنا بها الغرض، غادي نمسحها. نتمنى هادشي يكون مفهوم. راه غادي نمسحها. دونك مزيان. اللي بغا يرجع الفيديو واحد شويه غادي تبان ليه. دونك حددنا ال، باقا لينا جي. باقا لينا جي اي لا لونغور دون. دونك جي ايكال ا كوا؟ باش غادي نحدو جي
هاد الفا هادي غنديرو الفا ديفيزي باغ ار. دونك الفا كما كتلاحظوا هنايا اللي درت الفا او كاري ايكالا كوا ايكالا ار جي من خلال هاد العلاقه هادي. مي خاصني جي ايكالا كوا دونك جي ايكالا الفا او كاري ديفيزي باغ ار. ار راه حددناها دونك ار ايكالا كوا الفا او كاري هي 20 fois 10 à la puissance moins 3 au carré divisé par R 1,2 إلى عقلتو 1,2 ohm donc égal à quoi 20 fois 10 à la puissance moins 3 donc au carré divisé par 1,2 3,3 donc 10 à la puissance moins 4 3,3 fois 10 à la puissance moins 4 سيمنس بار متر. هاد سيمنس هادي راه هي هاد سيمنس إيكالا أوم موان زيرو لو ميم. دونك هاد الجي هادي شنو هي؟ راه هي المقلوب ديال ار. دابا غادي نقيسو لاندا. لاندا إيكالا الطول ديال الموجة ديالنا هو لا فيتاس دو بروباغاسيون ديفيزي باغ لا فريكونس. تري بيان. دونك لا فيتاس هو 0,6 fois 3 fois 10 à la puissance 8 divisé par la fréquence 100 MHz fois 10 à la puissance 6 Hz, donc égal à quoi 0,6 fois 3 fois 10 à la puissance 8 divisé par 100 fois 10 à la puissance 6 1,8 mètres. دونك هذا هو ليكزرسيس ديالنا. دونك وصلنا لافان ديال ليكزرسيس. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. ما تنساوش ما تبخلوش علينا بلايك وتبارطاجيو مع اصحابكم بطبيعه الحال باش كلشي يستافد ان شاء الله. نتمنى خير. الله يوفقكم.